أنا ما فيني أشوف حالي على أهلي وناسي، ما فيني أشوف حالي على زبوناتي، ما فيني أشوف حالي على عائلتي التاني، ما فيني أشوف حالي عليكم. إذا أنا بشوف حالي عليكم أنا ما بنجح، شهرتي تقشط. الإنسان المشهور بينشهر بفضل جمهوره، بفضل أهله وناسه اللي حواليه اللي بيبنوا له القاعدة الجمهورية اللي بتخليه يطلع. فكيف بدي أشوف حالي عليكم وكيف بدي أتكبر عليكم إذا أنتو البنى التحتية تبع الشهرة تبعي؟ شكرا لكم، حبكن كتير ورح ضلني حبكن. Let's roll. حبكن كتير.